دونك هنا شفنا الطريقة كيفاش تدخل شاك كوموند بوحدها في هاد البلاصة هادي. دابا غنشوفو بالنسبة للناس اللي كيكون عندهم بزاف لي كوموند وما فيهمش اللي يبقى يدخل اون كوموند با اون كوموند. دونك هنا اجوتاني لهم هاد البلاصة هادي اجوتي دي دوموند اون ماس. اول حاجة كدير هي كتيليشارجي ليكزومبلير، كتلقى لا دوموند هنا، كتبرك عليها كيخرج لك بحال هكا. دونك هادو غير دي زيكزامبل كيفاش الطريقه ديال الخدمه كتكون. فوالا بحال دابا هنا 1049 مثلا سميتو امين، ساكن في هاد البلاصه هادي في اكادير، لو نيميرو ديالو لا فالور و اوفغا با لو ليفور واش وي ولا نو. خلاص هاد وي هاد الاو هادي خاصها ضروري تكتب ماجيسكول باش تطلع في لو سيستيم، وحتى هاد ان. وهنا لو كومونتير اونتر ميدي ا 14 مثلا هنا ولا ابري 15. فوالا 17 بغيت نقول باردون. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه لهنا. فاش كتدخل نتا كاع لي كوموند ديالك هنا، كترجع كدير اونغيستري، كترجع كدير شوازيغ ان فيشي، كيطلع لك لو فيشي هنا وكتبرك على اجوتي وكيدخل اوتوماتيكمون في لو سيستيم. بالنسبه للناس دابا كيقول لك الاغلبيه كيفاش غادي ما تيكونش عندهم الجوجل شيتس بحال هكا. دونك حنا قادينا واحد لو جوجل شيتس ديالنا اللي تنعطيوه لي كليون باش يبقاو يخدموا به. دونك هنا شي حاجه اللي فريمون ديفلوبي خدمنا عليها بزاف د الوقت. دونك بالنسبه مثلا هنا كنا ناخذ كاكزومبل، غنديروا لا دات، كتدير دوبل كليك هنا كيخرج لك كاع لو كالوندري ديال لا كوموند اللي دخلت لك انت. هذا نقدروا نعطيوه لكم مثلا نتوما غير باش تخدموا بالنسبه لي كوموند ديالكم، باش حتى تسهل عليكم الخدمه باش تدخلوا في لو سيستيم ديالنا. ما عليناش. هنا كدير مثلا نقولوا اليوم لو 18 جاتك كوموند في لو 18، ها هي كدير كوموند هنا. خلاص راه غادي تلقاو بزاف د الحاجات تخرجوا، غنشوفوا كل وحده بديتاي. هنا لو برودوي كتكتب انت لو برودوي اللي جاك مثلا ما عرفتش مثلا شي سبادغي ولا شي حاجه. بالنسبه لا ريفيرونس كما قلنا كتكتبوا مثلا ولا نكتبوا سي 1001. لو نون ديال السيد اللي غادي ياخذ لا كوموند هو مثلا كما قلنا حمزه. لادريس حي الرياض. لا فيل هنا في لا فيل حتى هي كتبرك كتلقى كاع لي ليفر كاع لي فيل اللي كنصيفطوا لهم حنا. دونك كدير غابه. لو تليفون ديال لو كليون ديالك 06 اكس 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 مثلا. لو بري كتدخلو مثلا كيما قلنا في لوكا 400 درهم، ولو كومونتير اللي بغيتي. هنا السوشيال ميديا ولا نون سور ريزو. هنا هادي زدناها بالنسبه غير للناس اللي بحال دابا. علاش واش منين خديتي لا كوموند واش من فيسبوك ولا من انستغرام ولا من شوبيفاي ولا من واتساب، باش تعرف بالضبط فين عندك الترافيك بزاف. وبالنسبه لو نون سور ريزو مثلا الا مثلا علاش درنا هاد لاكاز هادي، بالنسبه لشي ناس تيعيطوا لشي وحدين وتيلقاو لو نيميرو ايروني مثلا ما تيجاوبهمش السيد ولا شي حاجه، خاصك ترجع للفيسبوك مثلا وسميتو هو حمزه نيت اكس فيسبوك. تترجع لهاد حمزه اكس كتصيفط ليه ميساج فيسبوك كتقول ليه راه النمره ديالك ما كتجاوبناش. فوالا دابا هنا واحد الحاجه الا لاحظتوها مثلا فاش غادي تكونفيرميو نتوما لا كوموند ديالكم، كتجي لهنا كتبرك على هادي كدير كونفيرمي. حنا واحد الحاجه ديما كنوصيو لي كليون ديالنا بها هي باش يكونفيرميو جوج المرات. دونك كدير كونفيرمي كا اف ام فوا 2 ا اونفويي، كتبدل لا كولور ديالها. كل حاجه عندها اون كولور بريسيز. دونك هنا كونفيرمي فوا 2 ا اونفويي وخلاص. الا ما جاوبكمش لك اليوم راكم كديروا انجوانيابل، ولا ما كيجاوبكم جوج المرات انجوانيابل فوا 2. حنا ديما كنعيطوا تنقولوا لك اليوم كيما قلت لكم يعيطوا 3 فوا. ولا مثلا كونفيرميتو مع المره الاولى ما بقاش يجاوبكم كدير كونفيرمي انجوانيابل. وكل حاجه بالضبط اون اتونت. مثلا هنا اون اتونت هي تيقول لك خلي حتى السيمانه الجايه وصيفطها ليا، كدير لها اون اتونت حتى كترجع ليها ما بقاش باغي نو فو بلو. نيميرو ايروني النمره خطا. شي بروبليم مثلا اللي خاصك تقادو مع داك لو كليون ولا شي حاجه اللي خطاتي ليه في لا كوموند ديالو ولا ما عجبتوش لا كوموند ديالو. نو اونفويي هي ما صيفط نسيتي ما تصيفط لا كوموند. اونفويي ليفري انولي كي خاصك دير لها سويفي. ترانسفيري بالنسبه بحال دابا هنا ترانسفيري هذيك كيما في لو سيستيم ديالنا تقدر ترانسفيري هذيك لا كوموند مثلا مشات لاكادير وبقات في اكادير، تقدر
ترانسفيريها ميم واحد لو كليون اخر اللي غيجيك في اكادير بزيرو درهم. دونك هنا كدير ترانسفيري باش تبقى متبع لا كوموند ديالك، تتعرف بان هاد لا كوموند راه خاصها ترانسفيرا. فوالا انا شونجي بايي انديسپونيبل في لو ستوك ديالك. اونتري دون لو سيستيم دو ليفريزون، هادي غير زدتها انا زعما راك دخلتيها في لو سيستيم ديال اوميغا ليفريزون. وهنا فوار كومونتير، هاد لاكاز هادي فوار كومونتير اورجون. هنا بعض المرات تيقول لك مثلا بالنسبه للسيده اللي كتكونفيرمي لك انت ولا شي حاجه، كتقول لك راه شي حاجه السيد طالبها سبيسيال، دونك كتقول لك شوف الكومونتير باش تكتب ليه انت مثلا بغاها اونتر 15 وهادي، وفاش انت كتكونفيرميها سي بون راه كتردها كونفيرمي. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه لو سيستيم جوجل شيتس. انت غير كيفاش كتحول من جوجل شيتس ديالنا، كدير كوبيي من لا ريفيرونس حتى باردون حتى لو كومونتير، كدير كوبيي كترجع لجوجل شيتس. فوالا كتحيد هادو كدير كولي كيخرجوا لك بحال هكا مقادين. بالنسبه لهاد اوفغابل هادي غادي دير كوبي هنا، تجيب هاد لي كومونتير هادو لهنا وغدير اوفغابل وي. فوالا وكدير على حساب كتشد هكا تدير كاملين كاع لي كوموند ديالك وي، وسي بون كتونغوجيستري وكتدخلهم عندنا في السيستيم.